أول ما الجسم يتحرك الزمن بيختلف، بمعنى أنه كل جسم متحرك يحمل معه ماذا؟ زمنه. ما تظنه أنت أو تخاله أو تتوهمه أو تستوهمه ماضيا وحاضرا ومستقبل كله موجود. العلماء حسبوها تجريبيا ونجحت وخبطوا رؤوسهم وشهقوا سنة 1971، شيء لا يكاد يصدق. كلما كانت قدراتك الإدراكية تعمل بوتيرة أسرع، كلما استطعت أن تمخر في المستقبل بالقياس إلى غيرك، فيصير مستقبل غيرك ماضيا بالنسبة لك. لماذا؟ لأن إدراكك يتحرك بوتيرة أسرع. تذكروا إيش؟ أمثولة إيش؟ الفيديو، شريط الفيديو. واضح؟ طيب، هذه واحدة. لكن قد يعترض على هذه الأمثولة بالقول أنت تتحدث عن أشياء ناجزة، عن أحداث مصورة على شريط فيديو، هي موجودة الأحداث هذه، لكن نحن نتحدث ونفترض الحديث عن أشياء غير ناجزة. مستقبلي أنا لم يخلق بعد، ماذا سيجري علي وسيجري لي ومني، هذا مستقبلي، هذا لم يحدث. المسألة أعقد من هيك بكثير. هذه طريقة وعينا، لا أقول الزائف لكن القاصر في إدراك الأمور يا إخواني. وهذا الوعي يظن نفسه مركز الكون ويريد أن ينطلق في فهم الكون من هذه المركزية. هذا خاطئ، علميا خاطئ. لماذا؟ كما قلت لكم، ليس هناك زمان مطلق في الكون، لذلك ليس هناك تزامن، ليس هناك تآن، هناك وتائر مختلفة تماما لسريان الزمن. ونضرب لكم المثال العتيد وذكرناه أيضا غير مرة الذي يوضح أن ما هو بالنسبة إليك مستقبل يمكن أن يكون بالنسبة لغيرك ماضيا. نرجع إلى موضوع النجوم التي تبتعد عنا بمقدار كذا وكذا. لنفترض إخواني أنه في الشعرة اليمنية قلنا هذه 8.6 سنة ضوئية. طبعا ما في هذه المسافات نقيسها بالزمن. فالشعرة اليمنية تبتعد عنا 8.6 سنة ضوئية. ما دخلناش في الملايين لسه، أقل من 9 سنوات. كويس. نفترض وقع فيها حدث معين، انفجار. على فكرة بلغة النسبية أي نقطة في المتصل الزمان مكاني بسموها الحدث، الإيفنت. وفهمتوا الحين إيش المتصل الزمان مكاني؟ زي ما شبهنا وجود المكعب هذا المطاطي هذا كيف؟ هذا متصل زمان مكاني. أي نقطة فيه بسموها الحدث، إيفنت. لغة فيزيائية، إيفنت، هذا الحدث الفيزيائي الآن. طيب، فوقع في الشعرة اليمنية انفجار. متى سنرى نحن؟ بعد 8 سنوات و6 أشهر، 8.6. الآن أنا بعد 8 سنوات ونص نقول شفت هذا الحادث. هو بالنسبة لمن يعيش على الشعرة، لو كان في كائن بعيشها، من الماضي. تمام؟ من الماضي. طيب، واحد يعيش على مبعد من الشعرة 4 سنوات فاصل 6، أنا شافه قبل كم؟ ب4 سنوات، ومن قبل 4 سنوات شايف. فالمستقبل أنا تبعي بالنسبة له ماضي. والحاضر تبعي هذا ممكن يكون مستقبل لغيري. واحد بعيش على بعد 18.6، لسه بعد 10 سنين مني حيشوف الحادث. ومع انه في
كما يقول الفلاسفة إيه؟ في الأمر نفسه. في الأمر نفسه الحادث واحد، صح؟ واحد. فما تقوليش حاضر، حاضر إيه؟ ما فيش حاضر كوني، ما فيش حاضر. دائما لإيه؟ بدنا لا مرجعية للناس اللي عايشين غير هذا حاضرهم بالنسبة لهم، للتانيين مش حاضر، ما في حاضر كوني، ما في لحظة كونية. هذا المرجع نفسه هذا حاضره، بس أنا بالنسبة لي هذا مستقبل لسه، بدي استنى 9 سنين. بالنسبة لأي لغيري واحد يقول هذا مفهوم الحين، بس ممكن يكون حاضر هذا ماضيا بالنسبة لواحد ثاني. حاضر هذا وحاضر هو، انتبه، مش واحد ثاني وثالث، لا، حاضر هو يكون ماضي ممكن. كيف؟ النسبية، هون دخلنا في النسبية عاد. انتبهوا، بما انه الكون هذا كما قال اينشتاين الذكي جدا فعلا متصل زمان مكاني، خلينا نشبهه باسطوانه. شبه الكون ايه؟ هو اينشتاين قال احسن تمثيل الكون هو ايه؟ الكون الاسطواني، مش الكري. الكري يعني كروي، لا، الاسطواني. واضح؟ وبدنا نفترض ايش؟ انه هذا ايه؟ العمود، احداث العمود هذا ايه؟ الزمان، خط الزمان، والافقي هذا خط ايش؟ المكان، عشان نفهم بس نبسطها. تمام. ايش اللي بصير؟ احنا فهمنا قبل شويه انه ما فيش ايه؟ لحظه آنية يشترك فيها كل الكون، ما في لكل آنه، في لكل آنه، والآن هذا بالنسبه لغيره بكون ايش؟ ماضي، بكون ايه؟ مستقبل، بيختلف قص. بس بدنا نفترض عشان التسهيل احنا ان اخذنا سلايد، اخذنا شريحه من هذه الاسطوانه، اخذنا ايه؟ يقول اينشتاين شريحه هيك، واضح؟ والان تلاحظ هنا الزمان وهنا المكان. انا هنا مثلا، هنا اخطب الجمعه مثلا، مش خطبه في الحقيقه، هي صله للخطبه. نخطب هنا على بعد 10 سنوات ضوئيه، على بعد الان اذا ايه المكان؟ على بعد 10 سنوات ضوئيه في عندنا ايه؟ كوكب وبعيش عليه مخلوقات محدده، ايه؟ على بعد 100 سنه كوكب اخر، وما بين ذلك حط قد ما بدك انت. وافترض الان انه في هذا ايه؟ الخط كله كل الاحداث هنا ايش؟ متزامنه. طبعا هي مستحيل نسبيا تكون متزامنه، واضح؟ عشان في مسافه، لكن تفترض هيك، تخيل للتسهيل. طب متى ممكن افترضها كلها متزامنه؟ اذا كانت فعلا كلها في افق واحد وكل شيء ثابت، ما شيء بيتحرك بالمره، ما في حركه. طبعا فيزيائيا وفلسفيا لو توقفت الحركه بالكامل يعدم الوجود. عشان هيك انتبهوا، الزمان، تعرفوا مارتن هايدغر الفيلسوف الالماني عنده كتاب اسمه ايه؟ الزمان والوجود، الزايت والزاين، الزمان والوجود، كتاب معقد. هو فهم انه فعلا الزمان هو توأم الوجود، ما في وجود من غير زمان. عارفين انتوا ايش اللي بيحفظ كل الكائنات وكل المخلوقات من عرش الرحمن؟ ايه الفرش؟ اللحظة اللي احنا بنسميها الزمن الحاضر، اللي حواضر كثيرة هي هذا. لو اختفى هذا الحاضر يختفي الوجود، ما في. نرجع يا اخواني، فلنفترض هذا للتسهيل فقط. فالآن أنا هنا وعلى بعد 100 سنة ضوئية في كوكب وعليه مخلوق قاعد مثلا، زماننا نفس الزمان المفروض، يعني المفروض لحد الآن. إيش اللي حصل؟ أينشتاين بيفهمنا، قال لك هذا المخلوق راح امتطى إيه؟ وسيلة معينة للسفر وراح تحرك الآن، بدأ يتحرك. أينشتاين قال لك اقف عندك، ستوب. أول ما الجسم يتحرك الزمن بيختلف، بمعنى إنه كل جسم متحرك يحمل معه ماذا؟ زمنه، مش زمانك أنت، زمانه هو، انتهى خلاص. نفتح قوسين ونوضح هذه بعدين نرجع للمثال هذا. هذا مثال كثير مهم وجميل، وارسموه، ارسموا الحين. لو سبورة كان رسمت لكم اياه، سهل جدا وبسيط. طيب، إذا كان اليوم احنا المرأة المسلسلة أندروميدا أقرب مجرة إلى مجرتنا إيه؟ درب اللبن أو درب التبانة، تبعد عنا كم قلنا؟ 2 مليون سنة ضوئية، تبعد عنا 2 مليون سنة ضوئية. بتحسبها بالكيلومتر، احسبها، اضرب 2 مليون سنة في عدد أيام السنة، في عدد إيه؟ الساعات، في الدقائق، في الثواني، في 300,000 كيلو، وشوف عاد إذا في عندك الكالكوليتر يحسبك الشغلة هذه. مسافات رهيبة. عشان هيك سهلنا شو نقول؟ بالسنة الضوئية، بالضوء، ما بالكيلومتر. كيلومتر إيش؟ طيب، فهذه 2 مليون سنة ضوئية. زي ما قلنا اليوم في الخطبة الأولى، لما تشوف أنت إيه؟
الأندروميدا أنت ما بتشوفها، أنت بتشوفها قبل 2 مليون سنة. لا يمكن، لا يمكن تلاحقها. حتقول لي طيب إيه؟ طب لو عندي قدرة إني أكون أسرع من الضوء بمرات كثيرة جدا جدا، إيه إذا كنت أسرع من الضوء ب2 مليون مرة في إدراكك ووعيك، وما بتعتمد في الرؤية على الضوء، بتشوفها في لحظتها، بس أنا مش موجود. بدك الضوء عشان تشوف، وسرعتك محدودة، والضوء سرعته معروفة. حتقول إذا الرب العزة قادر، عنده قدرة. طبعا يا أخي هذا خلقه، هذا ألا يعلم الخلق؟ عادي، هو كل شيء حاضر عنده، مهيمن عليه من قبله في لا زمن، في حالة أنا بسميها لحظة حضور. هي كذا، هي أزلية، هي مش لحظة، هي ولا شيء. هي هتفهموا بعدين بعد ما نمشي شوي عشان نفهم كيف. يقول أينشتاين افترضنا إيه؟ أن رجلا جاء امتطأ إيه؟ سفينة تسير بسرعة قريبة من سرعة الضوء، قريبة جدا، حددها هو الحين في طبعا معادلة الحين بذكر إياها، بنسبة 99.9999999 من سرعة الضوء. طب خليها 100%، مستحيل. حسب أينشتاين لا يمكن لأي جسيم أن يسير بسرعة الضوء حسب أينشتاين. ليش؟ لأنه أيضا حين إيه؟ تزداد سرعته تزداد الماس، الكتلة. إذا وصل لسرعة الضوء تصبح كتلته لا نهائية، وما فيش كتلة في الكون إيه؟ لا نهائية. ولو وجدت كتلة لا نهائية لا يمكن تتحرك، ولا صحيح؟ أي بدها قوة لا نهائية أيضا، واللا نهائية أصلا فرضية، هي اللا نهائية كلها فرضية عشان تحركها، ما فهمت؟ قال لك مستحيل. فيعني الأمل قدامنا دائما إيش؟ نتحرك بسرعة إيه؟ أنقص من سرعة الضوء بكسر بسيط جدا جدا، زي ما قلنا 99.99999 من سرعة الضوء. فركب السفينة هذه اللي شبه ضوئية وراح إيه؟ على أندروميدا، وراح وعمل إيه؟ أشغال وخلص كذا ورجع على الأرض. بكون مر عليه حسب أينشتاين هو 56 سنة. هتقول كيف؟ هو راح المسافة نفسها، يعني لو صار هو بسرعة الضوء بده كم؟ بده 2 مليون سنة، وسرعته أقل من الضوء. ولما آبى عاد قفل راجعا بده قديش كمان؟ 2 مليون سنة. يعني لازم يكون هو عمره صار كم؟ 4 مليون سنة زائد عمره اللي هو 25 سنة مثلا، 4 مليون و25 سنة. فكيف تقول لي زاد 56 سنة بالحساب؟ تعرف ليه؟ أول ما تتحرك، والحركة بركة لا إله إلا الله، كل ما بتتحرك الزمان يتباطأ. وحتقول لي حتى لو حركة طبعا لا يمكن تحسبها هذه. العلماء حسبوها تجريبيا ونجحت، وخبطوا رؤوسهم وشهقوا سنة 1971، شيء لا يكاد يصدق. جابوا ساعة سيزيوم، ساعة مشعة من دقائق السيزيوم، هذه ذرة السيزيوم كيف تنبض. المهم، وهذه بتقدر تحسب لك الزمن 1 على نانو، يعني بتحسب بالنانو سكند، يعني 1 من مليار، تخيل، من 1000 مليون من الثانية. وحطوها إيه؟ في طائرة نفاثة سريعة تعتبر، وحطوا واحدة زيها تماما نفس التوقيت، سيزيوم هذه مش ساعة عقارب، ما في، بالنانو، وحطوا على الأرض، وحطوا هذيك في طائرة نفاثة. يا ريت كان أيامها صاروخ، كان حطوه كان بيكون أحسن، بس صعب، صاروخ راح. المهم، ولما رجعت تأخرت الساعة اللي كان إيه؟ على الطائرة بنفس النسبة اللي بتعطيها المعادلة بتاعت أينشتاين. الزمان تباطأ، dilatation of time، بدأ يتباطأ عجيب، تباطؤ ثبتت علميا تجريبيا، شيء لا العلماء شهقوا. وش الرجل هذا فعلا عبقري، الزلمه هذا كله بالرياضيات، عقل، مخ، تفكير، وبعدين عنده وسائل بيثبت الشيء هذا. تفكير الدماغ الانساني جميل جدا، كويس. ايش هي المعادله؟ سهله جدا. انت بتقول ايه؟ طبعا هي الدلتا هذه، لكن هي زمان الجسم المتحرك بيساوي زمان الجسم نفسه وهو ثابت، مضروب في الجذر التربيعي لواحد ناقص مربع سرعة الجسم، يعني في velocity في تربيع على مربع سرعة الضوء سي. وواضح من هذه المعادلة، شفت جذر التربيعي لواحد ناقص في تربيع على سي تربيع، انه كل اللي فوق اللي هي الفيلوسيتي السبيد العالي، كل ما تسرع، كل ما تتعاظم تقترب من سرعة الضوء، حيصير في ايش؟ تباطؤ للزمن باستمرار. تحسبها انت عادي، عملية سهلة. طيب، فهو قال لك هذا اللي راح على أندروميدا اللي تبعد 2 مليون سنة، فذهاب له من 4 مليون سنة، لا حيكون راح وأجا وعمره 56 سنة فقط. يعني قديش تأخر الزمان؟
تأخر 4 مليون سنة ناقص 56 سنة. تأخر 4 مليون، تخيل، دخل في الخلود، هذا دخل في الخلود تقريبا، يعني أصبح كائن خالد. هذا تأخر 4 مليون إلا 56. هتقول كويس، رجع على الأرض هنا. هو الآن دخل في مستقبل الأرض بالنسبة له، حيرجع يلاقي الأرض هذه إيه؟ اللي تركها راحت من زمان، الناس والحضارة والبشر والنظم السياسي، وحيرجع زي أصعب من أصحاب الكهف مليون مرة، مسكين يا حبة عيني، ولا حيفهم حاجة، الدنيا مختلفة بالكامل. تخيل، حيلاقي مر الأرض عليه كم؟ 4 مليون سنة، إذا في أرض أصلا، إذا ما راحتش، ضربها نيزك ولا حاجة وضاعت، ولا المجانين الساسة ضربوها قنبلة هيدروجينية ودمروها، بس إذا موجودة وإن شاء الله موجودة، حيلاقي الأرض بعد 4 مليون سنة. هتقول يعني دخل في المستقبل، بالنسبة له هذا مستقبل الأرض كان، إيه؟ وأي مستقبل ده؟ 4 مليون. إذا معناها لما بتحرك الجسم بيحمل معاه زمنه، صح؟ وبتختلف عادي حبيبي. جميل. الآن نرجع على الشريحة الآنية، بسموها الشريحة إيه؟ الآنية. شفتوها كيف أنتم؟ هي الزمان، هي المكان، وهذا عندنا إيه؟ خط الحاضر، هذا اللي افترضناه. الآن هذا الجسم اللي بيبعد عني إيه؟ 10 مليون ولا 10 سنة ولا 100 سنة، إيه؟ هذا البني آدم ركب له سفينة هيك ولا شيء وبدأ يتحرك. انتبه، إذا تحرك مبتعد عنا، إذا تحرك إيه؟ مبتعدا عنا، حيصير هيك حركته. انتبه، هي خط الآن، حيصير هيك هو. انتبه، وهي الزمان هيك وين دخل؟ في الماضي، رجع للماضي تبعي. بعد ما يتحرك، قد ما يتحرك أكثر بخش في الماضي، في الماضي. فيزياء، هذا مش يعني تصوف. فحنيجي في اللحظة نقول له اقف، ممنوع تحرك هنا، ستوب، هنا في حدود، اقف، ايش بتسوي انت؟ وقفناه. اجى هيك اطلع على الشريحة تبعته، شريحة الآن، حيلاقيها ايش؟ هي شريحتنا احنا في الأرض قبل 500 سنة. يمكن أيام شكسبير لقى حاله غادي عايش، ناس كيف أشكالها وكذا، أيام دافنشي، أيام كذا، أيام المسلمين في الأندلس وبنو عباد وبيعملوا شعر وابن زيدون وقصة. حيقول بس أنا قبل ما أتحرك صار لي فترة، أنا كنت غادي في القرن 21 تبع البشر، وكان قال لك لا يا حبيبي أنا تحركت، إيش نعمل لك؟ فالشريحة الآن حتصير في الماضي. طب لا، هو ركب إيش؟ هالمركبة هذه وأجى علينا، بدأ يتحرك جهتنا، مش حيجي عليك هيك، مستحيل. حيصير هيك، أنت حتضلك هنا، هو حيصير هيك. وقف، ضبطناك متلبس بوليس الفضاء، بوليس الزمان، بوليس الزمان، تايم كاب، في فيلم تبعه تايم كاب هذا. فقال لك اقف، ايه وقفنا. وين شريحتك الزمانية؟ ايش شريحة الآن تبعك؟ شريحة الآن حيلاقيها ايش؟ تماما هي شريحة الأرض بعد ايه؟ 200 300 1000 2000 سنة. شفتوا؟ هذا هو، هذا كلام الفيزيائيين العظام الآن. ايش قالوا عاد حسب أينشتاين؟ قالوا عشان هيك افهموا يا بشر، هذا مش كلام رجال الدين، كلام الفيزيائيين. قالوا افهموا يا ناس، يا بني آدم، انه في الكون هذا ما تظنه أنت أو تخاله أو تتوهمه أو تستوهمه ماضيا وحاضرا ومستقبل، كله موجود. وإذا افترضنا أنه في لحظة كونية، وفي بمعنى هذا لغة قاصرة، في لحظة واحدة كله موجود، يعني هذا المتصل الزمان مكاني هو كل الحواضر والمواضي والمستقبلات اللي أنت بتسميها هيك موجودة فيه. في فكرة غريبة جدا، بل هي نظرية حدثتكم عنها مرة، نظرية اللي أخذ عليها ريتشارد فاينمان، هذا العبقري النادر المثال، هذا من كبار عباقرة البشر على الإطلاق، شيء رهيب هذا الرجل كان. ريتشارد فاينمان اللي أخذ عليها نوبل أعتقد في 64. إيش هي؟ اشتغل عليها 8 سنوات. وجوهر الفكرة انعكاس الزمن. ومين لقوا حاله بالقضية كلها؟ أستاذه العبقري الرهيب هذا العجوز المخيف جون ويلر. صار هيك هاتف بينهم، تحدثوا عن الإلكترونات والإلكترونات الضديدة أو النقيضة، الأنتي إلكترون، بوزيترون. شوف أنت كيف؟ بالسالب، كل شيء بالسالب فيه، شحنه سالب كمان، كل شيء سالب، عكس الإلكترون تبعنا، السبين تبعه البرن بسموه السوريين، العكس، كل شيء عكس، كأنه صورة المرآة، الأيزومر، صورته في المرآة. طيب، فبتكلموا، فإيش يقول له ويلر؟ قال له شوف يا ريتشارد، أنا عرفت ليش إنه عندي نفس الشحنة هنا وهنا ونفس المواصفات، لكن كل شيء معكوس. أنا عرفت ليش. قالوا ليش؟ قالوا لأنه هو نفسه، هو البوزيترون هو الإلكترون. قال له كيف نفسه؟
التصور كان انه هذا جسيم وهذا ايه؟ جسيم. قالوا لا، هو نفس الجسيم. قالوا بس اسمع يا استاذي، قال له لو كان هو نفسه، طب ليش ما عندناش بوزيترونات بعدد الكترونات اقل؟ قال له ما يهمنيش، هن هدن متخبيات جوا فوق في النواه، ماليش علاقه، بس لازم يكون موجودات ونفس العدد. انا ما عملت بس هو لازم يكون هيك. سكر اللي عليه الخط وبدا هذه يفكر فاينمان، لقيها فكره عبقريه، وفعلا اكتشف ببساطه في الاخير. هنصور هو عبقري في الاشكال تبعته البسيطه هذه، بسط لك افكار بشكل اشكال هندسيه بسيطه، ديجرامات واشياء، شيء مش معقول، معروف برسوماته. قال لك نعمل ايه؟ الرسمه نفسها برضه. وهذا ايه؟ الفضاء، وهذا الزمان فوق، كويس، متعامد عليه. وحنعمل خط الحاضر، هنعمل خط ايه؟ الحاضر. هاي في الكترون هنا تحرك، نط لفوق، عاود رجع، دخل في المستقبل، كويس، اجى على خط الحاضر، حط نقطه سوداء انت، نزل تحت، صار بوزيترون، انعكس فيه كل شيء وانعكس زمانه. شفت؟ الحين هو بوزيترون، هو نفسه، ورجع البوزيترون تك، اجى على خط الحاضر، اعمل نقطه بس بيضة مش سمراء، رجع قفز فوق وعمل قفزات بهلواني، وعاود على خط الحاضر، نقطه سمراء، نزل صار بوزيترون، لعب وكذا وتجوز وطلق وعمل مشاكل، وعاود رجع على خط الحاضر، اعمل ايه؟ نقطة بيضاء، وهكذا. قال هذا الإلكترون هو نفسه البوزيترون. إيش الفرق بينهن؟ قال هذا بيلعب على الزمن، بصير في زمن معكوس. شو هالفكرة الجنونية دي؟ 8 سنوات ريتشارد فاينمان يشتغل عليها، أخذ عليها نوبل. تخيل. والفكرة في شغلات أصعب من هيك بكثير لسه، بس احنا جبنا الشيء اللي احنا بدنا إياه. نرجع لفكرتنا الآن. إذا شوفنا احنا كيف إنه إيه؟ ممكن واحد يدخل في الماضي تبعنا، وواحد آخر يدخل في إيه؟ في المستقبل تبعنا، حسب حركته في متصل الزمان، إيه مكان أو قياسا إلينا كذا. جميل. نرجع نقول ببساطة الآن، إحنا بنتخيل كما قلت لكم في الخطبة الأولى أنه بسهولة أن الله مهيمن على المكان، بس كما قلت على خلفية إيه؟ تجسيمية، أنثروبومورفية، تؤنسن الله، بتخليه صورة من الإنسان، وهذا إلحاد، هذا إلحاد، وثنية هذه. لكن إحنا مقتنعين مبدئياً أن الله تبارك وتعالى إيش؟ يعني متحرر من قيود المكان. سهل علينا على الفكرة هذه. تعرفوا ليش؟ مين يقول لي ليش؟ ليش بتخيل أنه الله سهل يتحرر من المكان، ومع أنه صعب جداً يتخيل كائن ثنائي التحرر من المكان؟ إحنا كائنات ثلاثية، أسهل علينا. تعرفوا ليش؟ لأن فضاء حريتنا الحقيقي هو المكان مش الزمان. بدليل في المكان أنا بقدر أنا أقفز فوق كمان شوي في الفضاء، صح ولا لا؟ وأرجع لورا مترين وأمشي لقدام، في سهولة، في حرية. في الزمن ما أقدرش. يا ريت بقدر أرجع لورا. ألا ليت الشباب يعودوا إيه؟ يوما أرجع. أنا مش عود، أنا أرجع له. طيب بدك يرجع، أنا بروح له. لا، مش حتقدر تروح له. لو كان لديك حرية تتحرك في بعد الزمان كحريتك في الحركة في بعد المكان، كان يا حبيبي اليوم نشوفه اختيار، بكرة نرجع نشوفه شاب، بعدين نشوفه بيبي، شوف كذا، يمكن بعضهم يحب يرجع في الرحم. لكن هذا مش متاح لنا بالمرة، صح ولا لا؟ مش متاح. لذلك يصعب علينا نتخيل، شفتوا الفكرة؟ أن الله متحرر من قيود الزمان، ويسهل علينا نتخيل أن الله متحرر من قيود ماذا؟ المكان. ليش طيب؟ لأن التحرر من المكان في حقنا نحن سهل ميسور، ممكن نعملها عادي، نتحرر إلى حد ما. احنا إيه؟ مش بالكامل طبعا، من قيود المكان قليلا. نرجع نصور نفس القصة هذه في تصوير أبسط، ضربناه برضو مرة إيه في خطبة، تصوير جميل وسهل. إيش هو؟ لأنه الفكرة بدنا نوصلها إنه إيه؟ المهيمن على المتصل زمان مكاني. انتبهوا، ما فيش شيء في الكون زي ما قلنا مكان لحاله، ما في مكان، هو مكان زمان أو زمان مكان. فإذا أنت الآن سلمت إنه هو متحرر عز وجل من المكان، لا، بدك تسلم إنه إيه؟ من الزمان مكان. وبالتالي حتفهم كيف إنه ببساطة ما فيش عند الله إيه حاضر وماضي ومستقبل، كله عند الله إيه في لحظة، وهي مش لحظة طبعا، هي لا شيء، حضور يعني إيه دائم ودائم وخلاص وبس. فما في عنده ماضي وحاضر ومستقبل وكيف عرف وكيف كتب، ما في كلمة هذا أصلا بالمرة. هذا بالنسبة لك أنت، بالنسبة لوعيك البطيء، استلحفاء المتلكئ. عند الله لا، عند الله إيه؟ لا. ضربناها إيه مثال بسيط، قلنا إيه واحد مسجون في سلة، في زنزانة، وفقط فتحين له ثقب بسيط يا دوب على قد العين يشوف، صح؟ والآن بتطلع هو هيك شايف إنسان قدامه قاعد بغني وبرقص ويعمل مشاكل وكذا. إيه؟ هذا بالنسبة له
هذا الإنسان هو الآن حاضر موجود، ما بشوفش إلا هو. راح الإنسان أصبح عنده إيش؟ ماضي، انتهى، هذا إيش موجود. أجا واحد ثاني، هذا حاضر، بدأ يتوقع هو إنه ممكن يجيني أي واحد ثالث ورابع، بس كلها بالنسبة له إيش هذه؟ مستقبل، صح؟ تصوير، هو نوع من التصوير فقط، التمثيل، انتبهوا، مع فروقات كثيرة في المثال دائما. طب واحد مش في داخل الزنزانة، واحد قاعد فوق الزنزانة وبتطلع هيك، إيش حيشوف هو؟ حيشوف ما يراه هذاك حاضرا وماضيا ومستقبلا كله إيش؟ حاضرا، صح ولا لا؟ حيشوف الثلاثة كلهم والثلاثة حاضر. إيش اللي مكنه؟ إنه متحرر إيش؟ من بعض قيود المكان اللي هي قيدت مين؟ المزنزن، هذا المسجون. عاد ولله المثل الأعلى، نفس الشيء إيش؟ التحرر من قيود إيش؟ الزمان مكان، الزمان مكان، الزمكان يعني.